ال philosophy of mathematics. كيفاش كيفكروا مثلا les الفلسفة ديال ال maths، الفلسفة ديال ال maths. عرفتي باش تكون عارف الفلسفة ديال ال maths راه خاصك تكون هبيل. كتفكر غير في هذاك الشيء، كتفكر غير في les nombres. عرفتي شنو هي الفلسفة ديال ال maths؟ هي بحال قلتي شي théorie ولا شي حاجة. مازال vraiment تعرف ال basics ديالها منين جات. Voilà. دابا حنا كتبان لنا شي حاجة سهلة ديال 1 + 1. واه، اشنو هي 1 + 1؟ جينا لقيناها. علاش 1 + 1؟ الفلسفة ديال ال maths هي انك اي حاجة كطرح عليها questions، علاش هادي؟ حنا كنشدو شي قاعدة ولا شي propriété كنخدموا بها وصافي، كتحفظها كتخدم بها، ولكن منين جات وعلاش وكيفاش؟ هذوك les nombres في n. كان واحد خونا، انا كنت باقي نعقل في ايامات ال maths، كان شي scientist، شي mathématicien هو اللي كان بدا لهم هذا ال plan ديال les nombres. ديال les groupes. ماشي، ما عرفتش واش les groupes ولا كيفاش جاو هاد les nombres اصلا، يعني من الواحد حتى ل10. مثلا les nombres naturels. Naturels، كيفاش زعما تكرياو. كنت شفت، ما عقلتش على السمية ديالو الصراحه، mais تنعاود نشوف. صاحبي، الا عندك الدماغ تحمقوا على هاد الحوايج هادو راه فشكال. داكشي عرفتي شحال بيني وبين ال maths en général. بزاف الله. دابا فاش شفت هاد الفيديو هذا زدت كنحس براسي vraiment راني بعدت بزاف، حيت بزاف ديال ال concepts. انا ماشي بزاف بيني وبين ال maths، ولكن الصراحة عرفتي كيبغي ال maths، كيبغي الا بغيتي تمشي فيه بعيد خاصك تهرب في الراس. ال refresh دائما. تبقى ديما حياتك ديما تبقى related ولا linked لهذاك ال maths، ديما تبقى تغوشيرشي، ديما ما تنساش. خاصك ما تفارقش مع يوميا تبقى دير خلاص الدماغ راك هاد ال basics ديال ال maths باش تفاليدي واللعيبات، راه خصك تبقى ديما تخدم les exercices وهذا. Bien sûr. Les examens، باش هكا القواعد اللي كتحفظ وداك الشيء كيبقاو في الراس. في الراس. انت صافي كتخدم داك الشيء، كدوز به les examens، كتمشي صافي. كتنساه. دابا حتى دابا هو ماشي كتنساه 100%، mais هو غير كترجع ليه تشوفو كتعقل على داك الشيء عاوتاني، ولكن مادام ما شفتيش صافي كتقول صافي راه مشى. مشى مشى. Mais كاينين des concepts اللي خصك vraiment تهرس معاهم راسك الصراحة في ال maths. Surtout في ال maths، oui. انا قلت صافي راه ال maths حد ديال licence، ما بقيتش غنمشي لل maths مازال، صدق زيد فيها عامين اخرى ديال الماستر. راه ال maths في حياتنا اخي عثمان. وكنت ناوي نزيد الدكتوراه، ما كتبش. دكتوراه اخويا، ال maths appliquées vraiment. ان شاء الله اخي، why not اخي عثمان، ترجع عاوتاني تلقى لها الوقيته. زعما كنهضروا غير في زعما في le sens ديال ال maths وكذا، حيت كنت كنقول في الاول صافي ما بقاش فيا اللي يهرس راسي مع ال maths، ولكن vraiment عنده فيه واحد الحلاوة حتى هو. Voilà، هادشي بغيت نقول لك، فيه واحد الحلاوه. وحتى مثلا كاينين des domaines اللي بحال مثلا انت، بحال مثلا ال data science. ال data science راه شحال من واحد كيشوفها informatique، ولكن ال data science راه ال basics ديالها راه ال maths. Logique وال maths. ال maths، surtout فاش كنهضروا على ال machine learning وال deep learning، راه هذوك les modèles راه بال maths. بال maths واش مقادين، bien sûr. دوك les modèles راه موراهم des fonctions اللي مقادين، اللي زعما c'est du maths. بحال مثلا بغيت مثلا واحد الموديل كنعطيو واحد ال data، بغينا يخرج لينا واحد ال résultat. هذا الموديل هذا كنبقاو نبدلو في les paramètres مثلا اولا في les variables ولا شي لعبه، ولكن باش تبدل هذاك ال variable خاصك تفهم علاش خاصك تبدل هذاك ال variable بالضبط، وهذا الشيء بال maths كيدار. اشنو اللي خصنا نبدلو في هذيك ال fonction باش زعما تبدل لنا ال résultat ولا نلقاو هذيك ال résultat اللي بغينا نوصلوا ليها. Donc عند surtout ال deep learning، ال deep learning اخي راه فيه تهراس الراس ديال ال maths. دابا راه هذا هو ال plan، كاع les domaines راهم متعلقين بال maths. Voilà، كنهضر surtout على هاد ال domaine ديال عندك ال AI وال data science، وهاد data science. data analysis. Data تقريبا analysis. كاع داك. هاد les domaines اللي شادين الترند راه صراحة الا بغيت تمشي فيهم vraiment مزيان خاصك ال maths. وبغيت تكون vraiment ضابطهم مزيان. اما ما داكشي السطحي ديال كتشد شي موديل واجد ولا داكشي ديال مثلا ديال هادوك هما ديك les bibliothèques اللي كنخدموا بهم، شي حاجة اللي قلنا دابا حنا غير ما كنتش كنخدم داكشي اللي نسيتو. Les bibliothèques في ال programmation ولا les bibliothèques ديال Python في ال data science اللي كنخدموا بهم في ال data science. Okay، ولكن بحال في ال data science. Learning scikit-learn، scikit-learn هي اللي مشات ليا. كتاخذ مثلا scikit-learn كاينين فيهم les modèles واجدين. هاد scikit-learn كيكون موديل واجد، كتمشي تت appliquer عليه ال data ديالك، كت splitter ال data، كدير training و test، كتمشي trainer ال modèle ديالك. غير انت كت importer ال modèle déjà هو واجد كاين في scikit-learn، كت importer ال data ديالك. ال data راه موجودة في Kaggle، موجودة في بزاف ديال les plateformes. صافي كت appliquer، كتدير training، كت splitter ال data ما بين training و test، كتعطي لهذاك ال modèle كي trainer على ديك ال data ديال training، من بعد كتعطيه ال test وكتشوف ال résultat. Donc هادشي السطحي ديال ال data science، شي واحد ما قاريش ال maths. ولكن vraiment ال maths، ال data science ديال بصح، انك كتمشي كتقلب على الموديل اللي كيناسب هذيك ال problématique اللي خدام عليها انت، فهمتي؟ ولا وكت modifier على حسب ال besoin ديالك. هنا كتدخل ال maths، كيفاش غت modifier هذاك ال modèle. Voilà. فهمتي؟ وشنو les paramètres اللي غتبدل. هنا كتدخل ال maths، وهنا vraiment هو هذا هو ال data scientist ديال بصح. اما كما قلت لك هادشي السطحي ديال تمشي ل scikit-learn تجيب واحد شي حاجة واجده. داكشي زعما basique، شي حاجة بحال كتخدم بال template. Exactement. بحال كتخدم بال template ولا ماشي شي حاجة innovative، شي حاجة فيها تحماق الراس. اما فاش كتكون مثلا شي شركة كبيرة وخدامين على شي projet réel، شي حاجة ديالهم، فكرة innovative، شي حاجة سميتو، راه خصهم ي recruter واحد ال data scientist اللي يخدم ليهم des modèles ديالهم هما، اللي يخدموا لهم على حسب ال besoin ديالهم هما. Oui. بطبيعة الحال كتبازا على des modèles اللي زعما des fonctions ولا شي لعبه بحال ما هكذا قريبين لداكشي اللي بغيتي انت، ولكن باش ت modifier فيهم راه خاص تكون ماشي شي حاجة سهله. ها donc هذا domaine كامل باش نرجعوا نقولوا باللي راه ال maths هو la base ديال هادشي كامل. Voilà الصراحه، و la base ديال ال physique. الا باش تمشي في ال physique راه ما يمكنش تلقى physique بلا maths، ما يمكنش تلقى physique بلا maths. الا قلتي هي زعما العمود الفقري ديال ال physique. Bien sûr، ما كاينش هاد les limites وهاد مثلا les équations كاملين تقريبا كتلقاهم في ال physique. ما كاينش شي physique بلا maths، بالعكس كاين maths بلا physique. يعني وحنا المشكل ديالنا ما كنقراوش ديك ال maths اللي غنخدموا بها، وحتى ال système صراحة ما كيعاونش. هادشي اللي ال système داكشي théorie، bon ماشي غنقولوا ت pratiquer ال maths، mais في دول اخرين كتشوف اصاحبي des systèmes ديال l'éducation كيعطي واحد ال fonction وكيعطي فين غيخدم هذيك ال fonction. فهمتي ال plan؟ Oui، بحال ال computational. بحال هكا نيت كما درنا حنا دابا في هاد Euler identity، حنا غا درنا داكشي بشكل مبسط، ولكن في بلايص اخرين راه vraiment كيخدموا هذيك ال fonction في شي بلايص اللي كيوريه هو فاش غتفيدوا هاد ال fonction. Vraiment حنا بزاف الناس كيطرح عليك مثلا هاد la question ديال باش فاتني ال maths ولا باش فاتني مثلا limite ولا باش فاتني بزاف ديال الحوايج، alors صافي كتقرا انت ال maths. تقريبا راه كل الناس، كاع الناس اللي باش يوصلوا واحد باش تنجح في l'examen وصافي ولا الفرق. تنجح وتمشي تشوف شي خدمه، تعاود تقري هاد ال maths. صافي داكشي بحال même les professeurs ديال ال maths، الاساتذة ديال ال maths، حتى هو كيكتفي غير بداكشي اللي عنده، ما كاينش la recherche، ما حتى هو ما كيبحث. ال recherche في ال maths appliquées راه ماشي شي حاجة سهلة عاوتاني. ما سهلاش، mais قليل باش ما نعمموش، ولكن قليل اللي تلقاه après ما ولا استاذ. كيحاول. باقي كيبحث وكاين داك ال recherche، mais الاغلبية راه صافي كيكون الا كاع اجتهد كيجتهد في دوك السنوات الاولى. مثلا كيقري مثلا واحد ال niveau، مثلا هذا العام يقدر يكون كيقري مثلا السبعة والثامنه، العام الجاي يقري التاسعه. وداك الشيء كيحتفظ به بداك les ressources ديالو، دوك الوراق ديالو، دوك الجدادات ولا اش كيسميوهم. صافي ملي كيحتفظ بداك الشيء كيولي عنده template. السنوات الاخرى ما بقى كيدير حتى مجهود، داك الشيء واجد عنده، طاق كيجي كيدخل. هادشي كامل. عارف، صافي داك هادشي الشيء كامل اخي صافي هنا عثمان كيدخل جاي في من ال système. الخمول. كيفاش ال système؟ يعني شنو بغيتي هاد الاستاذ يعطيك؟ صافي. créer. التمارين واجدين، كيجيب التمارين من الانترنت، à part دوك التمارين الخاص ديال الكتوبه ولا الفروض حتى هما كيجيبهم من الانترنت، صافي وغادي هكاك، ما اش غيزيد. كاينش، ما كاينش. يعني الناس اللي كيمشيو بزاف ولا كيمشيو مزيان في ال maths هما اللي déjà عندهم واحد موهبة فطريه، كتلقاه تزاد هكاك بديك النابغه، كيكون عنده مع ال maths مزيان، صافي ما كيحتاجش زعما الاستاذ يجي يزيد يواكبو، ولا هو déjà كتلقاه هو تبارك الله عليه ناضي من الصغر. فهمتك. كيمشي بعيد. اما الا عولتي زعما على الاستاذ ولا النظام التعليمي يواكبك ولا يوجهك باش تولي ناضي في ال maths ولا نعم، عولتي على الخلا. صعيب صعيب بصح. دابا غير بغيت نشوف، حيت دابا حتى الناس كيسايروا العصر، فهمتي؟ دابا ال majorité ديال الناس اللي كانوا كيعرفوا ال maths كلهم قلبوها l'informatique، كيخدموا ال maths في l'informatique. Exactement. فهمتي؟ يعني ما بقى قليل بنادم اللي كيمشي في ال maths appliquées و du coup ويقرا راه ال maths. كاين ال maths. هادشي علاش كاين واحد النقص كبير في الاساتذة ديال ال maths في راسك. في المغرب؟ في المغرب. غير مثلا داك ال concours ديال التعليم الاخر، ال concours ديال التعليم الاخر راه كان كانوا طالبين فيه بزاف. طالبين بزاف ديال الاساتذة ال maths، ومع ذلك ما دفعوش ليهم الناس، وعاودوا concours اخر ديال خاص غير بال maths، ال maths وشي تخصص اخر. تعاود. ولكن ال maths هما اللي كثار بزاف. وتخيل حيتاش اخي. كاين النقص، donc الا كاين كاين نقص داك كبير، حيت الناس ما بقاوش صافي كيمشيو في ال maths، وهذا الشيء ماشي غير في هذوك ال collège وال lycée، راه حتى في الجامعات راه كاين واحد النقص كبير ديال في الاساتذة ال maths. الجامعات دابا راه مشاو صافي، بداو ينقرضوا les profs، كاع les profs اللي حيتاش كانوا الناس راه حيتاش كبار. الناس ما بقاوش كيبغيو يهرسوا راسهم مع ال maths. مع ال maths. حيت vraiment خص يكون عندك واحد الراس، واحد طول النفس طول كبير باش النفس تمشي. هي اللي مهمة بزاف، حيتاش ما كتجيش شي حاجة جديدة في داك ال domaine الا بعد مدة، فهمتي؟ ماشي بحال كتمشي ما حدك بحال باش مثلا الدواز في physique ما حدك غادي physique وكتخصص في شي لعيبة صغيره. بالضبط، ماشي بحال مثلا في ال physique، واحد داير دكتوراه باش ب les expériences كيقاد des résultats جداد. اما ال maths، ال maths راه باين واش غادي يقدر يبدل واحد زائد واحد، فهمتي؟ donc غادي خصو يشوف داكشي اللي compliqué في ال maths. يبحث يعاود في شي يبحث وكاينين فيه. des problèmes اللي باقي ما تحلوش لدابا، ولكن هذوك باش تمشي في هذوك les problèmes خاصك عاوتاني هضره اخرى. خص شي فيديو اخر مطول على ال maths هذاك. واه، وهانتي الا لاحظتي مثلا دوك الاساتذة ديال la fac غالبا كتلقاهم عشو في la fac، كتلقى مثلا راه عنده licence مثلا في 6 سنين، حيت المهم شحال هذيك النظام ديال 4 سنين، غالبا كتلقاه زايد واحد عامين ولا 3 سنين. Minimum. غالبا. Minimum. داكشي باش قلت لك خاصك تكون عندك طول النفس الا بغيتي تكون بروفيسور ديال ال maths. العام الاول كيكون غير provisoire هذاك، يلاه كتعرف على ما la fac. كتمشي عاود حيت ال maths ديال la fac ماشي هي ال maths ديال lycée. تحول. لا. كتلقى واحد ال maths كتولي تبدا بحال كتبدا à zéro نيت. Voilà. كتولي كتبدا تقرا à zéro، يعني ال maths. خاصك la fac عاوتاني راه بحال داك اللي دخل ب 10 بحال داك اللي دخل ب 16 في la fac، كتوليو بحال كما قلتي كتبداو بحال à zéro. بحال. يعني كتبقى بحال داك بحال. ال système وال méthodologie باش غتخدم انت في la fac اللي différent على داكشي اللي كنتي خدام به في ال lycée في ولا ال lycée، oui، داكشي علاش بنادم كيتشوكا بعدا في داك الاول. واه، surtout عندك ال maths وال physique وحتى شوية les SVT كيتشوكاو فيهم الناس. اما دوك les domaines الصاعقه. الاخرين يبقاو كتلقى فاهمين بنادم والو. اصاحبي، كتلقى بنادم اصاحبي العام الرابع ومازال ما عنده لا doc لا licence، باقي حاصل في ال S1، عنده موديلات ديال ال S1. عنده موديلات. والروينه يا S1. صاحبي. اه صاحبي، صعيب. ولكن ال système. واخا هكاك داكشي عنده الحلاوة دي، الا ما عندكش طول النفس صعيب. خاص surtout في ال maths. كاينين اصاحبي، كاينين اللي تتلقاه نيت بحال هكا كيما قلت لك 4 سنين، لا doc لا licence لا والو، كيخرج من الاخر كيخرج بوالو، بيدي خاويين. هنا كاين المشكل اصاحبي. مازال الا انت كملتي، نفترضوا تشد كاع licence في 6 سنين، ماشي مشكل، المهم كتسمى شديتي الدبلوم ديالك. كما قلت لك راه الاغلبية كما ديال les قلتي profs راه كانوا شدوا معطلين. des معطلين. اغلبية ديال دوك اللي قراونا بعدا في la fac في ال maths كيقول لك انا شديت licence في 6 سنين، في 5 سنين، في هذا. داك الشيء راه كما قلتي طول النفس هو اللي طول كيلعب النفس دور في وكيبقى انت عاوتاني الرغبة ديالك. وكاين اللي عاوتاني لعبها ذكي، كيدخل العام الاول كيشوف داكشي ما بلانش، كيعوج من العام من الاول. الاول صافي كيشوف باللي ما قادرش مثلا صافي انه يمشي. كيمشي ما يدير l'OFPPT ولا يدير شي لعبه اخرى. هذا كيلعبها ناضي. ولكن الا مشيتي انت بقيتي 4 سنين صافي كمل، خاصك تشد صافي committee لداك الشيء. صافي ما يمكنش تضيع 4 سنين من حياتك وما شديتي حتى ديبلوم، ما يمكنش اصاحبي. بصح اتفق معاك. Mais bon المغرب خصو بزاف ديال الحوايج الصراحة.